السلام عليكم اخوان، شرف مركزون ان شاء الله كلكم خير وانتم تشوفون هذا الفيديو. رجعنا لكم اليوم فيديو جديد يا اخوان، والله لكم وحشه، دائما توحشوني سبحان الله كل يوم. واليوم عاد فيديونا يا حبيبي ايش تبي؟ لا بس قاعد انتظرك. تنتظر ايش؟ انتظر ايش؟ انتظر النكته اللي تعيدها في نهايه كل سنه. ما راح انزل اي فيديو جديد الا بعد سنه كامله ان شاء الله. اوه صدق اصلا اني نسيت. لا ما عليك، السخافه هذه بطلتها من السنه الماضيه الحمد لله. نايس والله، بدأت تعجبني للامانه. تعبت وانا لاحقك طول هالسنين. على العموم بالتوفيق ان شاء الله. لا ابد، لا تحاتي وياك ان شاء الله. يلا مع السلامه. عاد يا اخوان اليوم جايب لكم خبر حزين. تصدقون انه ما راح انزل لكم فيديو الا بعد سنه كامله. اوه انت رجعت، على بالي انك مشيت. لا ما مشيت، باقي موجود. يا ابن الحلال صدقني كنت قاعد امزح. لا بسيطه حتى انا راح امزح وياك. يا ابن الحلال الموضوع ما يسوى. لي 3 سنوات اقول له لا تعيد النكته هذه، مصر يرجع يعيدها. نشوف كيف السنه الجايه بيتعلم من الار بي جي اللي صار هذا قبل شوي ولا ما راح يتعلم منه. هلا وسهلا بالجميع يا اخوان، اخبار زوين ان شاء الله كلكم بخير. وصلنا لاخر يوم في سنه 2021. السنه هذه لو بعطيها اسم اتوقع راح اعطيها اسم سونيك. حرفيا بدينا السنه خمضت فتحت السنه خلصت. اتمنى من كل قلبي يا اخوان السنه هذه كانت سنه حلوه عليكم. على الصعيد الشخصي صراحه ما كانت من افضل السنوات اللي يعني عشتها في حياتي، ولكن ان شاء الله دائما يعني نامل السنوات القادمه انها تكون اجمل ان شاء الله. قاعدين بالله وش رايكم فيني يا اخوان؟ نامل السنه القادمه ان تكون اجمل. بلاغه الكلام مستحيل هذه تحصلها عند يوتيوبر صدقني. الزبده يا جماعه الخير، السنه الماضيه اخر فيديو نزلنا فيه حلقه اسئله. طيب وش تبي الحين؟ والسنه اللي قبلها برضو اخر فيديو نزلناه كان فيديو اسئله. حلو، وعلشان كذا اخر فيديو السنه هذه ايش راح يكون عندنا؟ فيديو اسئله ما يبي لها. غلطان، عندنا حلقه جديده من الاشياء ترجع صارت بالتيك توك. حلقه اسالني هذه كانت كليك بيت، لا امزح. نعم يا اخوان عندنا اليوم حلقه جديده. الله ايش صار ورا؟ اوه هذا اعلان اشتغل. اوكي عندنا اليوم حلقه جديده من اسئله المتابعين. السؤال يقول لك كم عدد الاضاءات في الاستديو؟ ما شاء الله افضل يوتيوبر، والله يحبك في الله يا شيخ، الله يحبك ان شاء الله، قل امين. كم اضاءه عندي بالغرفه؟ والله ما اعرف للامانه، ما قد عديتهم كلهم بالضبط، بس انا واحد يعني احب الاضاءه، اتوقع يعني ما يحتاج اني اقول اساسا. بس عندي الاضاءه هذه، في اضاءه وين هناك، في اضاءه ورا، في اضاءات على اليمين، في اضاءات باقي ما فكيتهم. احب الاضاءات. طبعا السبب اللي خلاني احط اضاءات كثيره علشان اذا واحد دخل عندي الغرفه اقول له ما شاء الله منور. اوكي هذه نكته سخيفه واتمنى تقصها بالمونتاج، اتمنى بليز، والله لا اخليها ما راح اقصها. ما هو الشيء الذي يحملك وتحمله في نفس الوقت؟ مشكلته يعني على باله انه انا يوتيوبر وما يعرف ايش، ممكن طول وقتي مشغول في صناعه المحتوى ويحسن معلوماتي الثقافيه تعبانه. الشيء الذي تحمله ويحملك في نفس الوقت هو الجوتي او الجزمه، اكرمكم الله. انصدمت صح؟ معلومات ترى مو طبيعيه، لا تحسبوني بحثت عنها بجوجل ولا شيء، الله لا يقوله. ليش ما عدت تنزل مواقف مرعبه صارت مع اليوتيوبرز وهم يصورون بالليل؟ اتمنى ترد، متابعك من فلسطين. في البدايه احلى تحيه لاهل فلسطين يا اخوان وياي. بالنسبه لسؤالك اللي هو ليش صرت ما انزل مقاطع اشياء ترجع صارت مع اليوتيوبرز في الليل، للامانه الموضوع هذا يحتاج ميوزك حزين يا اخوان. اليوتيوبر تغيروا، صارت مقاطعهم الفترة الأخيرة مليانة بالأشياء اللي فيها سفريات وروحات وجيات، ما صار في أحد يروح يستكشف بيت مسكون زي زمان 2017 2018، ما صار في أحد يلعب ألعاب رعب زي علاء وسبوكي قبل كم سنة. هيه اليوتيوبر صغيرة يا إخوان، المواقف المرعبة صارت تخلص، ما في مواقف مرعبة كفاية. والله للأمانة السلسلة أنا مشتاق لها يا إخوان، بس يعني إذا كان في فيديوهات كفاية أنها تخليني أسوي حلقة، تأكدوا إني راح أسوي إن شاء الله. نايس. من الذي تود الجلوس بجانبه في رحلة مدتها 10 ساعات ولماذا؟ الله أحب الأسئلة العميقة هذه. يقول لي شخص تتمنى أنك تجلس معاه في رحلة مدتها 10 ساعات. للأمانة ما يحضر في بالي حاليا إلا شخص واحد ودي أجلس معاه طول هذه الرحلة، والشخص هذا موجود هنا صراحة. هلا مرحبا. نعم يا إخوان ودي أجلس مع هذا الشخص رحلة طويلة مدتها 10 ساعات. ما هو الحيوان الأكثر رعبا لو استطاع الكلام؟ والله ما أدري، أحس الأسد، يعني الأسد بالك الغابة ويزأر وزئيرة كذا ضخم،
احس لو تكلم بيكون مرعب، احس صوته بيكون هلا شلونكم، يعني حاس انه في طبقه صوت غليظه راح تطلع من الاسد. عاد اللي قد تكه مع اسد وسولف معاه بيوم من الايام ياكد لي المعلومات هذه بالكومنتات. اولا احب اقول لك الف مبروك على النجاحات اللي حققتها بحياتك وبمسيرتك كيوتيوبر، احبك كلش، متابعك من العراق. الله والله حرجتني. انا اقول يعني حتى السؤال ما يحتاج نقرا، هذه كفايه. سؤالي هو شنو سبب دخولك اليوتيوب؟ ولو يرجع بيك الزمن راح ترجع تتخذ نفس الخطوة؟ سبب دخول اليوتيوب هو صناعة المحتوى، كنت احب اشوف الناس اللي يصنعون هذا المحتوى وكنت جدا متأثر فيهم لدرجة انه هذا الشيء صار شغفي والشيء اللي انا احب اسويه في حياتي. ولو رجع الزمن فيني لورا راح اتخذ الخطوة هذه ولا لا؟ اكيد ما راح اتخذها، لا امزح، اكيد راح اتخذ الخطوة هذه وراح اكمل او ابدا مشواري في اليوتيوب. اعمل لنا فيديو كيف نشرب عصير، انا حياتي بازمه لاني مو عارف كيف اشرب. لا حول ولا قوه الا بالله. فعلا كل يوم العالم يثبت لي قد ايش هو غريب، بس خلونا نعلمه كيف يشرب عصير، يمكن من جد خوينا قاعد يمر في ازمه. شوف عزيزي، في البدايه تجيب عصير، اي عصير انت تبغاه. طبعا شوف العصير دائما يجي معاه شيء اسمه مزاز او سترو، ما اعرف ايش تسميه، المهم هذا الشيء اللي تشفط منه العصير. انتبه تغلط تحسب ان المزاز كذا جاهز، لا يا غالي. الخطوه الاولى كذا عليك انك تفك المزاز بالطريقه هذه، الخطوه الثانيه تحطه بالعصير بالطريقه هذه وتسمي بالله عاد وقتها وبالعافيه عليك. الله يقدرنا على خدمة المجتمع. فين فلوفي؟ ليش ما صرت تطلعها؟ اوكي يا اخوان، هذا الشيء انا ما قد تكلمت عنه من زمان جدا. اللي ما يدري كان عندي قطوة اسمها فلوفي، صورنا معاها كم فيديو، طلعت بالقناة، كثير منكم حبها، انا جدا كنت مستمتع بالايام اللي كانت موجودة فيه عندي. فلوفي يا اخوان الفترة الاخيرة صارت تحب تطلع من البيت كثير، تمام، يعني انا مهيئ لها مكان كامل، مضبط لها كل الاحتياجات، انا ماخذها من يوم ما كان عمرها شهرين لين ما كملت سنة ونص تقريبا. بس وصلت لمرحلة القطوة نفسها او فلوفي صارت شرانية يا اخوان. انا كنت ادربها انها تصير اسد، بس ما توقعت بيوم من الايام انها تبغى تصير اسد من جد. ما صارت تبي تقعد بالبيت، ما تعطي اي احد وجه، كانت هجومية بشكل مو طبيعي. في يوم من الايام الاسد حقي فلوفي كان طالع برا البيت ورجع البيت متاخر وكان متهاوش مع كم قطو في الحاره. رجع الاسد حقي يا اخوان مليان جروح، طالع من حرب. وديتها وقتها مباشره يا اخوان للبيطري، عالجوا كل الجروح اللي فيها. وهنا اقتنعت انه خلاص فلوفي ملت الظاهر، فاضطريت وللاسف اني اعرض القطه هذه او فلوفي للتبني، وجو ناس في نفس اليوم الحمد لله واخذوها وتبنوها وامورهم طيبه وياها الى الان. فيس القطوه فلوفي راحت لها فتره. وفلوفي لو كنت تشوفين هذا الفيديو يعني مري علينا غدا ولا عشاء، الامور طيبه، ترى مكانك للحين موجود. اهم شيء مرتاحه انت بس. حلو. Cigarettes on the table. فوق Dirty plates on the stove. في قالك حبتين. I don't صارت know أوب. if you know where to start. الحين في سؤال بس قلنا بس خلينا نسوي معكم اللقاء. I'm afraid that الحين في سؤال محير يا الله. يا الله ليتس جو تمرين تايم. يا اخي الزئير قلنا لك الصباح بس الان تمرين. يا سلام وحش. سؤال يطرح نفسه، لوحة الأسد هذه مين جالس وراها؟ عايش الدور دراسك ها. كيف حالك؟ الحمد لله بخير، انت كيف حالك؟ ان شاء الله تمام. السؤال الاول، مين اول داعم لك في اليوتيوب؟ اول واحد دعمني بحياتي كان صاحبي في المدرسه في المرحله المتوسطه اسمه ابراهيم. السؤال الثاني، ايش اول سيت اب لك؟ واذا عندك صوره له ورينا. للامانه ودي اوريك صوره اول سيت اب بس ما كان في سيت اب، كنت اسجل فيديوهاتي على السرير اللي انام فيه يا اخوان، حرفيا كنت اقعد على السرير واسجل مقطع الفيديو اللي انا كنت ابغى اسويه واحطه على مقطع كول اوف ديوتي وارفعه على القناه وذاتس ات. ولكن ابشركم تطورت وجبت طاوله. زي ما تشوفون الصوره هذه يا اخوان كانت اول مره اجيب فيها بي سي وشاشه، ووقتها كنت احس نفسي موظف بشركه او هكر، ما ادري ليش كنت احس الشعور هذا لانه دائما متعود على لابتوب، الان لا بي سي وشاشه ومن عارف ايش. فاعتبر الصوره هذه هي السيت اب الاول. انا كان في سيت ابات قديمه زمان على طاولات ثانيه بس والله ما عندي لهم اي صور. ايش مخاوفك في الحياه؟ للامانه من اكبر مخاوفي بالحياه العلامه الصفراء. نعم العلامة الصفراء هذه إذا جاتني يمكن ما أنام 3 أيام. إيش طموحك من اليوتيوب؟ يعني هل تتوقع تشوف نفسك بعد كم سنة إذا الله أحيانا عندك 10 مليون أو أكثر؟ بإذن الله أنا هذا طموحي إني أوصل باليوتيوب ل 10 مليون مشترك، إن شاء الله يا رب نوصلها يعني خلال السنة الجاية أو السنتين.
الواحد يعني ما يبغى يستعجل لانه من العدل الندامه. في برضه يقول لك خير البر عاجله. الحين الواحد ما يدري يستعجل ولا ما يستعجل. على العموم متى ما جات. هل ارباحك من اليوتيوب تعدت $1,000,000؟ وصلنا للسؤال اللي ممكن في اغلبكم قاعد ينتظر جوابه. وللامانه جوابي على السؤال هذا انه وات الصوت وين راح؟ الجواب انه هذا مين اللي ماسك المونتاج؟ يا حبيبي الجواب إنه لا في شيء غلط. استهبل وياكم يا اخوان. للامانه الجواب لا، ما وصلت $1,000,000 من اليوتيوب. ولكن لو كنت يعني من اليوتيوبرز الاجانب، والحسبه عندنا زي حسبه اليوتيوبرز اللي برا، كان يعني يمكن من ثالث او رابع شهر ممكن تجيب $1,000,000. ولكن الحمد لله الواحد دائما يرضى بقسمته ونصيبه، والرزق موجود ومكتوب لك من قبل ما تنولد، فارضى بما قسمه الله لك. اذا في مجرات كثير، هل يعني في مخلوقات تعيش واحنا ما ندري؟ سؤال عميق صراحه. من عمق السؤال ممكن اني اغرق. زي ما انتم عارفين يا اخوان، في كواكب كثيره موجوده في هذا الكون. يعني على سبيل المثال، هذه معلومه بيني وبينكم، هنودي اوسم على سبيل المثال تحسبونه قاعد يصور فيديوهات وينقلها لكم وهو دائما قاعد بالاستديو؟ الكلام هذا ممكن يكون غير صحيح. نعم يمكن الكلام هذا يكون غير صحيح. وهنودي اساسا ما قاعد يصور لنا الفيديوهات وهو بالاستديو. وطول الفتره الماضيه هنودي قاعد يصور لنا في احد الكواكب اللي موجوده في هذا الكون. هلا شباب، طبعا انا موجود في كوكب زحل زي ما انتم شايفين. الطبيعه خلابه، الكوكب هذا مرتب صراحه، والناس اللي فيه محترمين زي ما انتم شايفين. عيب هذا الكوكب انه فيه برد زياده، فبس انا جاي معي هذا الهدوء الممتاز. امس كنت في كوكب مارس. مشكله هذا الكوكب انه الانترنت فيه بطيء جدا، سيء. اي جيم تجيك فيه لاج. ما كان زي كوكب زمردة. الله يا كوكب زمردة. كوكب زمردة بس ما كانوا مقصرين فيه. طبيعة خلابة، الامور طيبة. لا جاذبية عندهم مو طيبة. ثواني بغيت اطيح، ما علي. الى هنا يا اخوان وصلنا لنهاية هذا الفيديو. يعطيكم الف عافية على كل الدعم، على المحبة، على الكلام الرهيب، على كل شيء سويناه مع بعض في سنة 2021. وان شاء الله سنة 2022 تكون سنة رهيبة، مليئة بالنجاحات، مليئة بالايام الحلوة علينا كلنا. انتهت السنة يا جماعة الخير، وعددنا حاليا على اليوتيوب 6,400,000 مشترك. باذن الله ما تنتهي السنة الجاية الا واحنا داخلين 8 مليون مشترك. With these tracks, GXR, I know, yeah, I got you in my backpack. What can I say, Lamode, yeah, only chase the racks. I don't like to talk, I just leave it for the start.